احتياطي انا عايزه ندهنها خلاص كلها اسمنت ابيض. تمام، انا كنت مقلبه من شويه، هقلب كمان. شايفه القوام كده كريمي، هعبيها كلها. عاوزه اتقل دي فعادي. اي ماده دهنيه لازم. عاوزاك تعملها بالمنظر ده خلاص، بس كده. خليها ثابته على كده، انا عاوزاها تنشف على الوضع ده. سلام. دلوقتي هي هنا خلاص، هي نشفت. انا سبتها لتاني يوم، سبتها لتاني يوم دي ماشي علشان تنشف جامد. شدت جامد جدا، نشفت جدا، حجرت جامد خلاص. المفروض ان انا هشيل بقى دي. احنا كنا دهنينها، حطيلها دهان عشان تطلع معانا كده اهو، اهي تمام. دي كمان هقطع دي. طفت تماما. هرشها سبراي اسود. هرشها اسود ماشي. دي المصفى بتاعت اي حوض خلاص. هي كانت ده فضي وانا اللي رشيتها دهبي. هتحط لها الفحم ماشي. تحط البخور بتاعك، نسيبها كده بالشكل دوت. لا، ستيكر عندك عايزه ترسمي عليها ارسمي. لو مش عندك الستيكر تمام. ستيكر دوت الذهبي عادي اللي بنحطه اهو اهو. اي اشكال عندك يعني بتجملي بيها خلاص. انا عاوزه استخدم ده، استخدم ده خلاص. بتقصيه تشتغلي منه. هاخد ده وهاخد ده وده وهاخد ده. تمام، اوريكم الطريقه ازاي. ده طبعا الستيكر ماشي. الستيكر ده هي الطريقه اللي احنا بعد ما بنحطها بنلزقها على البشره، بنبلها بعد ما نحطها على البشره بحته قماش او قطنه، وبنبلها ميه وبنمشي عليها بس فبتلزق اهي. ده الستيكر بتاع البشره خلاص اهو. تعالي هنا المفروض لازق هنا، بتشيليه كده اهو. بتحطيها كده على العكس، بتحطيها كده كده اهي. ايه رأيكم؟ اكمل التانية. ده المقاس بتاعي عشان خلاص ببلها ميه، نقطة ميه وماشية عليها
تثبتيها بس جامد علشان ايه كده. برفع الطرف كده واشوف هي لزقت ولا لا. شايفه؟ تمام. متقلقيش من الفراغ دوت. تمام، عشان بس هي طبعا ما شاء الله حجمها اكبر من الاستيكر اللي عندي، فتمام. هنتصرف هنا، هحط لها شكل تاني. بس نكمل الشريط اللي فوق. يلا، انا هقصها 2 برضو، النص هنا، ده النص. بتضغطي بحيث انك تلزقيها عشان تطبع. هذا شوف الطرف كده، مش بتشيليها كلها، بتشيلي الطرف عشان تشوفي بس لزقت ولا لا. اها اهي. تمام تمام تمام. ايه رأيك؟ ايه رأيك؟ بس هكمل النص التاني اهي. تمام، هكمل النص التاني. هقيس هنا في النص، هنا بالظبط. تمام. الفراغات دي هنحط هنا فيها حاجة، الفراغات دي اهي. زودت لها هنا عندي الشريط ده. هكمل فوق اهو، لفيته عليها عشان متبقاش بس من فوق فاضية. هكمل عليها كده خلصت. يا رب تكون عجبتكم. فكرة بسيطة مفيهاش اي حاجة، والتكلفة برضو بسيطة وسهلة.